نصيحة اليوم واش تقول؟ ما تنساوش تشتركوا في الصفحة باش كل يوم يلحقكم جديد. ما تسمعوش للناس اللي يقولوا لكم بلي الذهب راح يطيح، راهم يخوفوا فيكم فقط باش تزربوا تبيعوا ذهبكم بسومة هابطة، لأنهم هم على بالهم باللي الذهب راح يزيد وراح يطلع. أنعم إيه، الذهب يقدر يهبط ويصحح، بصح أخاوتي يعاود يطلع. سما الذهب إذا هبط ديروا في حسابكم راح يعاود يطلع بكثر من السعر اللي هبط به. نفرضوا أنه هبط ب100,000، بعد مدة راه راح يطلع ب200,000 وهكذا. وإذا هبط ب200 راه راح يطلع ب400، وهذا هو مسار التصاعدي للذهب. سما أنت إذا عندك ذهب وماكش محتاجه خليه مخبي، ما تخافش على ذهبك خلاص. بيع إلا إذا كنت مضطر، وبيع في الأوقات اللي يكون طالع فيها. حاول دائما اختار الأوقات المناسبة للبيع، ودائما حاولوا بيعوا ذهبكم على أجزاء، ما تبيعوش على مرة واحدة باش تستفادوا من أي زيادة راح تكون مستقبلا بإذن الله.